مساء الخير. اهلا وسهلا، تفضلوا. جاي من السفر جديد ودلوني لعندك على البيت، قال عندك مساج extra وسهرة رواق، فحابين نجرب. ايه بس شكلكم مو شكل عالم class، وانا اسعاري كتير واوا. عم اقول لك جاي من السفر جديد، بعدين لبسنا ببلاد برا كاجوال، مو مثلكم هون طقم وجرافه وهدول القصص، وبندفع بالعملة الصعبة. بالعملة الصعبة؟ إذا ما بدك خليني أشوف بيت تاني لأنه كتير تعبانين. لا أهلا وسهلا، بس بدكم تنطروا شوي لأنه بيت شوي معجوق عندي. لا لا لو سمحتي، أنا ما بنطر حدا، بتعتذري من الكل وأنا بدفع عنهم كلهم، أنا بحب الرواق ونكون لحالنا. شو اللي معك أخرس يعني ما بيحكي؟ شو يا دريد، شو رأيك بالفكرة؟ ايه ايه منيحة. منيح اللي نطق، فكرته أخرس. طيب شرفوا تفضلوا وأنا رح رتب الوضع. وبعدين شو قررتوا؟ عشا وتعشيتوا وهي العصير، صارت الدنيا نص الليل. أنا جاهز، خلي المدام تفوت تعملني مساج وانت بتعملي لأخي دريد. شو حبيبي، ليه تناولني بالأول؟ لا لا ما حبيتها منك، صار بيناتنا خبز وملح، لك هلا تعشينا لسه، شو بنا؟ عم اقول لك اليوم وصلان من السفر، وين في بالك فاتح هلا؟ انتبهي ما تكون نصبة. لك لا ناقصة، بعدين معه حق، يعني ما في ولا بنك فاتح. تكلفنا وتكلفنا، خلينا نكفي للأخير. عرفتي؟ ايه يلا. شو قررتوا هلا؟ طيب ماشي، قوم فوت معي انت، وهيام هي بتتكفل بأخوك. لك يا سلام عليكي، هذا الحديث اللي عليه علامات. دريد زبط لي وضعه، شرفي لمي انا نفوشي. ياي الحمام سخن، فوت تدوش، شكلك شهر منك متحمم. وين الحمام؟ ليكو. اوف يبعت لك حمص وزبالة على الريحة. قوم لا قوم، مقبور نايم لسه. بقول لك شو بكم؟ بدي نام ارتاح. شوفي قوم اتصل باخوك شوف وينه لهلا، طلع من الصبح على اساس راح البنك يجيب مصاري ولهلا ما بقى يرجع. ولك مين اخي؟ ولك شو مين اخي؟ يلي اجى معك امبارح وانقبرت وضليتوا عنا. ولك هذا مو اخي. يبعت لك حمى، لك مين ها؟ هذا فاعل خير، شافني على الإشارة عم بشحت، قام قال لي شو رأيك آخذك حممك وطعميك وخليك تنام وترتاح وكل هذا ببلاش، وانتي بالذات الله يسلم ايديك على هيك مساج، بصراحة فصفصتيني فصفصة. دخلكم بتعرفوا وين راح هذا الشاب؟ حابب اتشكره. والله كان قلبي حاسسني. وانت ست صباح انبسطتي انت وتحليلاتك؟ قال بالعملة الصعبة قال لك ها؟ وانت لك الله لا يوفقك، لا انت ولا هو. ايه.